وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا وإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله المؤمنين، يقول جل وعلا: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ويقول جل شأنه: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ويقول سبحانه: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. تأملوا عباد الله، ظهر الفساد في البر والبحر بماذا؟ بما كسبت أيدي الناس. لماذا؟ ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. أيها المؤمنون، هذه الآيات تبين بصريح المبنى ووضوح في المعنى أن ما يصيب العباد من مصائب في الأموال والأولاد، أو في الدين والعباد، في المجتمعات والأفراد، إنما هو بسبب كثرة المعاصي والذنوب والابتعاد عن الله علام الغيوب. كما أنها تبين أن الله يعفو عن كثير من هذه الذنوب والمعاصي ولا يواخذ الناس إلا ببعضها. عباد الله، إن للذنوب والمعاصي آثارا عظيمة وأخطارا كثيرة جسيمة، ما حلت في قلوب إلا أظلمتها، ولا في نفوس إلا أفسدتها، ولا في ديار إلا أهلكتها، ولا في مجتمعات إلا دمرتها. بل لا يوجد في الدنيا والآخرة شر ولا داء إلا وسببه الذنوب والمعاصي، فإنها تملأ حياة العبد غما وهما، تجعل حياته في شقاء وإن كثر ماله وارتفع من الأرض بناؤه. فكم نخفي نحن المذنبون، فكم نخفي نحن المذنبون من الزفرات، وكم نحمل من الآهات والحسرات. فالمعرض عباد الله، فالمعرض عن ذكر الرحمن يعيش في ضلال وخذلان. أليس الله يقول: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. الذنوب والمعاصي تملأ القلب ظلمة، تجعل العبد في حيرة، يكاد يعيش بلا بصيرة، فتذبل عزيمته وتضعف همته، فلا تراه مقبلا على الطاعات، تتكاسل نفسه عن الخيرات، تضيع حياته في سوف أغتنم الأوقات. الذنوب والمعاصي تطفئ نور العلم أو تضعفه، فالعلم نور في القلب، في قلب العبد الله يقذفه. قال بعض السلف: سألت وكيعا عن دواء الحفظ فأجاب: ترك المعاصي. وقال مالك رحمه الله يوصي ابنه الشافعي وتلميذه وقد جلس بين يديه: إني أرى الله قد ألقى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعاصي. وأخرج الإمام الطبري عن الضحاك أنه قال: ما نعلم أحدا حفظ القرآن ثم نسيه إلا بذنب. ثم قرأ الضحاك رحمه الله قوله تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ثم قال: وأي مصيبة أعظم من نسيان القرآن، وأي مصيبة أعظم من نسيان القرآن. وانظروا عباد الله، انظروا في آثار الذنوب والمعاصي علينا.
فإننا لا نهتم بالمحاضرات العلمية ولا وقت عند كثير منا لحفظ بعض الآيات القرآنية، لا نطيق البقاء في مجالس الصالحين، وفي المقابل لا نمل من مجالسة العصاة والمذنبين. نقضي ساعات وساعات أمام تلك الهواتف والشاشات، نرى فيها صور النساء العاريات ونسمع ما حرم الله من المعازف والمنكرات. لا نصبر بضع دقائق في المسجد للصلاة، لم نعد حتى نجد تلك اللذة التي كان يجدها السلف في الطاعات. لا طعم لدينا، لا طعم لتلك الحلاوة التي نجدها في التلاوة. فسلط الله علينا ذلا وهوانا وضياعا وخذلانا. قال الحسن البصري رحمه الله: أبى الله إلا أن يذل من عصاه. وقال سليمان التيمي رحمه الله: إن الرجل لا يصيب الذنب في السر فيصبح وعليه مذلته. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: ليحذر امرؤ أن تلعنه قلوب المؤمنين من حيث لا يشعر. ثم قال: أتدري مما هذا؟ قلت: لا. قال: إن العبد يخلو بمعاصي الله فيلقي الله بغضه في قلوب المؤمنين من حيث لا يشعر، فمن خان الله في السر هتك الله ستره في العلانية. فالعزة لله، والعزة في طاعة الله، والذل والهوان في معصيته. يقول سبحانه: من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. فالعزة تكون بالكلام الطيب والذكر الحسن، والعمل الصالح يرفعه الله ويرفع صاحبه ويعزه في الدنيا والآخرة. الذنوب والمعاصي معاشر المسلمين تمحق البركة في الأموال والأوقات. فكم نشتكي نحن العصاة من قلة الأوقات في قضاء الحاجات. تمر الأيام والليالي ولا نحفظ من القرآن إلا يسير اليسير، ولم نحصل من العلم إلا مثقال القطمير. وكم يشتكي كثير منا قلة البركة في المرتبات. الذنوب والمعاصي سبب في منع القطر من السماء، وإطفاء نار الغيرة من قلوبنا على النساء، وذهاب جميل الحياة. الذنوب والمعاصي سبب في تسلط السلطان وضعف الأبدان وزوال النعم وذهابها وحلول المصائب وانتشارها. كل شر وفساد في العباد أو في البلاد، في العاجل أو الآجل، سبب هذا كله ومعصية رب العالمين ومخالفة سنة سيد المرسلين. قال ابن عمر رضي الله عنهما: كنت عاشر عشرة رهط من المهاجرين عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأقبل علينا بوجهه فقال: يا معشر المهاجرين، 5 خصال أعوذ بالله أن تدركوهن، ما ظهرت الفاحشة في قوم حتى أعلنوا بها إلا ابتلوا بالطواعين والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا، ولا نقص قوم المكيال إلا ابتلوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان، وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا، ولا خفر قوم العهد إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم، وما لم يعمل أئمتهم بما أنزل الله في كتابه إلا جعل الله بأسهم بينهم. وقال كذلك صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال أحدهم: ومن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. فقال أحدهم: يا رسول الله وما الوهن؟ قال: حب الدنيا وكراهيته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله المؤمنين، إنما يخوفكم الله بالقحط والجفاف ومنع القطر من السماء وشدة المؤونة في الأرزاق لئلا تستمروا في ذنوبكم ولئلا نصر على غفلتنا
فاذكروا عباد الله، فاذكروا أن ما أصابنا هو بسبب التقصير والتفريط منا، فقد ضيع فئام منا صلاته ولم يعد لها أثر في حياته. كثير منا يجمع صلاة الظهر والعصر في الليل وبعد طلوع الشمس يصلي الفجر. هذا حال كثير منا في أعظم العبادات في ديننا وهي الصلاة، هذا في عمود الدين. فماذا سنقول عن باقي المنكرات؟ صارت من سنن الحياة، فالتبرج والسفور والعري والفجور حدث عند النساء ولا حرج، بل تبرج حتى الشباب ومزقوا عن عوراتهم الثياب، حلاقات غريبة وألبسة عجيبة، شباب لا تكاد تميزه أذكر هو أم أنثى. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. عباد الله المؤمنين، إن من حكمته سبحانه أن لا يديم عباده على حالة واحدة، بل يبتليهم بالسراء والضراء ويتعهدهم بالشدة والرخاء، نعما ليشكروه عليها ونقما ليرجعوا إلى ربهم ويتوبوا إليه، تذكيرا وتحذيرا. يقول سبحانه: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. معاشر المسلمين، وإن من أعظم أسباب رفع البلاء ونزول القطر من السماء، إن من أعظم أسباب رفع البلاء ونزول القطر من السماء التوبة إلى الله، التوبة إلى الله ربكم واستغفاره. يقول سبحانه عن نوح: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ويقول سبحانه عن هود عليه الصلاة والسلام: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. عباد الله المؤمنين، إن الله ربكم جل وعلا سبحانه غفور رحيم عفو كريم، دعاكم للتوبة والإنابة وطلب منكم دعاءه واستغفاره، ووعدكم وهو لا يخلف الميعاد، وهو الكريم الواسع الجواد. قال سبحانه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ويقول الرحيم سبحانه: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. ويقول جل شأنه: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. ويقول سبحانه: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال الكريم جل شأنه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فادعوا الله عباد الله، فادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. ادعوا الله دعاء المضطرين، ادعوا ربكم تضرعا وخفيا والجأوا إليه فإنه واسع الرحمة. ادعوا الله بقلوب حاضرة، بقلوب مؤمنة موقنة بوعد الله. ادعوا الله في سجودكم، ادعوا الله في آخر ليلكم، ادعوا الله الجواد الكريم، ادعوا الله الرب الغفور الرحيم. فاللهم أنت الله لا إله إلا أنت، اللهم أنت الله لا إله إلا أنت. أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا تحيي به العباد والبلاد. اللهم أغث قلوبنا بالإيمان وأغث بلادنا بالأمطار يا أرحم الراحمين. ربنا أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، ربنا أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفرج كروبنا، اللهم ألف بين قلوبنا. وآخر دعوانا الحمد لله. الله